حبايب قلبي شلبية من جوه، ازيكم يا حبايب قلبي؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. طبعا زي ما انتوا سامعين كده صوتي عندي برد، فايه جبت لكم وصفة للبرد، انما ايه مية مية. طبعا احنا في موسم التوت وورق التوت. تجيبي يا حبيبة قلبي كده قبضة ورق توت او كام ورقة كده، وتحطيهم في مية تغليهم، وبعد كده تصفيهم وتحطي عليهم نقطتين ليمون، وتحطي عليهم معلقة زبدة بلدي، واشربي وادعيلي ان شاء الله البرد بتاعك ده هيختفي، وهتدعيلي مع شلبية دمتم بصحة هنية. وادعولي يا حبايب قلبي ما تشوفوش برد ولا كحة ولا اي التهابات تنفسية.